بيتهوفن، هذه الشخصية العبقرية اللي ابتكرت الكثير من المعزوفات. ولد بمدينة ألمانية فريدة من نوعها اسمها بون. بالرغم من صغرها لعبت دور تاريخي لألمانيا، فقد اختيرت لتكون العاصمة الإدارية لألمانيا الغربية. تعالوا ويانا على مود نتعرف على مدينة بون. هنا من قاعدين نمشي بون، لاحظت انه هي مظلومه تقريبا مقارنتها بكولن ودوسلدورف، يعني هي قريبه على الاثنين، فدائما الواحد من يريد يجي يزور مدينه معروفات كولن دوسلدورف فيروحوا لها ما يجون هنا. بس مدينه روعه، انصحكم اذا تريدون تجون مكان هادئ، طبيعه، شغلات هوايه كثيره، متاحف، بس نسوي لكم جوله بداخلها وانتم تشوفوها. Good hello. Bye bye. Bye bye. Say bye bye. Bye bye. هسه رايحين متحف يبعد عن مركز مدينة كيلومتر ونص، اسمه هاوس دير جيشته، متحف يحاكي قصة ألمانيا. هذا همين متحف ثاني، هذا متحف مال المستحدثات، تشوفون هاي حاطين صور ماله، هو مكتوب عليه همين زولوجيست. هنا القصر اللي وراي هذا كان مال الرئيس مال ألمانيا من 1950 لحد 1990، يعني بوقت ألمانيا الغربية. هذا اسمه كونراد أدنور، هذا كان هو أول كانسلر بعد الحرب العالمية الثانية، وسموه أبو ألمانيا لأنه هو كان سوى نهضة اقتصادية كلش عظيمة بألمانيا. لو تشوفون هو نصب كلش جميل، اذا يفتر اكيد عمار اخذ لكم عليه فيديو، يعني منا مسوي منا مالتهم الكنيسه القديمه، بعض النصوب والنحوت كلها منحوته عليه على راسه، فمكان كلش حلو. بون طبعا احنا بدنا نمشي نروح للمتحف، قال لكم عمار تقريبا كيلومترين، بس كيلومترين غنيه، يعني وين ما تمشون متاحف، وين ما تمشون اماكن نصوب مقرات، شيء يعني من احط بون على قائمه العشر المدن الواو بألمانيا. احنا بدنا نمشي على الضفة الثانية، ايش حاطين انه مكان ما تعبرون الشارع، حاطين لكم مصعد ونفق جوا القاع، هسه حنروح له من الشغلات الحلوة اللي عجبتني. طب هنا المتحف، هاي اول ما تفوتون تلقون هنا لازم الواحد يلبس ماسك، فلبسنا اقنعتنا وطبينا. هسه هاي اول ما تجون هاي السياره القديمه. خلينا نشوف بعد شكو. قلنا لكم هسه احنا بداخل المتحف، احكي لكم شويه كم معلومه عن المتحف. او ماي جاد، بس ويا الماسك كلش ام سوري. يعني المتحف تم بناء سنه 1994، يحكي عن الحرب العالميه الثانيه، وهوايه شغلات ادوات كانت تستخدم بذيك الفتره، يعني حتى اكو قنابل شغلات كلش يعني حتى تخوف هيك، تخليكم ترجعون لذاك الزمن او تفكرون به. من سنة 1994 افتتحوه، يحكي عن الحرب العالمية سنة 1945 لليوم، موجود بهواية شغلات. هاي بقايا دبابة روسية، أعتقد هاي تي 34. صغيرة هي حجمها، بس الواحد من يوقف قدامها من صدق هيك يتخيلها شلون كانت تمشي، وبعض الجنود اكو بعض الدبابات شلون داست بعض الجنود وشغلات. من صدق اللي يريد يعيش أجواء الحرب العالمية الثانية تعالوا هنا، لا تفوتون الفرصة. شوفوا هنا هذه مكنسة كهربائية، وهذه غسالة ومجففة، بعض الشغلات. هاي شركة ميلا لحد اليوم بعدها تصنع. بس احنا شنو راح نسوي فيديو بوحدة على المتحف ونخلي مقاطع منه بالفيديو الأصلي، فاللي يريد يشوف الفيديو مال المتحف خليه يشوف من هنا، أعطيكم رابط فوق. المباني اللي داير مدايرنا عندكم هنا الدي اتش او، هذه العماره الكبيره اللي ديك اللي خلفنا اللي بها هوايه ذني بين عندكم الصحون، هذه الدي دبليو. وايضا عندكم هنا الامم المتحده، هاي العماره الكبيره، وموجوده ايضا هنا الاتصالات الالمانيه دويتشه تيليكوم.
هاي البناية البيضاء هاي البوندسارت القديم مال ألمانيا بالألمانيا الغربية. Say hello. Hello. Say hi. قال لك بهاي بالستينات بدأوا يبنون بون كعاصمة مال ألمانيا الإدارية، وبال69 خلصوا من البناء مالتها. من حكيت وياكم من ذني العمارات مشينا هذا الكورنيش تقريبا أطول كورنيش ماشيته بحياتي لحد هسه، كلش طويل الكورنيش. كله منا نهر الراين، ومن الجهة الأخرى هو الكورنيش اكو مكان أيضا للبايسكلات مخصصين ومكان للمشاة. احنا قاعدين نمشي على المشاة، ودوما دائما أرد أشكي لكم دوما، لأنه كل ما أسجل لكم يبدي يشوش علي. يعطيكم الملهي. هاي هنا اسمها الهوف كارتن، صايرة بحواف المدينة، وهنا قدامها اكو قصر. تشوفون خلفي يوجد نصب الموسيقار بيتهوفن، انولد هنا سنة 1770 وعاش طفولته أيضا ومراهقته بهذه المدينة. مقابلها تلقون الكاتدرائية موجودة هنا، بعدين المركز تسوقي هنا داير مدايرة، مكان كلش حلو. تأسست بون بالقرن الأول قبل الميلاد كمستوطنة رومانية، وهي من أقدم المدن الألمانية. اللي خلفي هي المحطة الرئيسية البون، هي محطة القطارات. إذا تشوفون بناها كلش انترستنج، شيء قديم. الشغلة الثانية أريد أقول لكم على مدينة بون، إذا تحبون يعني تجون بها وأنتم عندكم طاقة تقدرون تأجرون بايسكلات، لأنه جدا شعبية هنا سياقة الدراجات الهوائية، فتقدرون تأجروها هنا بالقرب من المحطة. أكو اسمها راد ستيشن، يعني محطة مال بايسكلات تقدرون تأجرون منها بايسكل وتقدرون تسوون جولة بيه. من الأشياء الجميلة بالمدينة أكو مهرجان الكرز أو زهرة الكرز اللي يقام بشهر الخامس بمدينة بون، لأنه المدينة القديمة كلها بها أشجار الكرز اللي زرعوها بالثمانينات، فتصير أبالك مظلة وردية من هذا الورد. يسوون مهرجان يتخلل موسيقى، وأيضا ينصبون شاشات كبيرة يعرضون بها عروض. الحرب العالمية الثانية كانت بون لها أهمية استراتيجية للحلفاء، لأنه صايرة على الجهة الغربية من نهر الراين، وأرادوا كانوا يحتاجون مدينة يسيطرون عليها، عمود يعبرون للجهة الشرقية لنهر الراين. كانت بون بين فترة 1949 لحد 1990 هي العاصمة الإدارية لألمانيا، بس بعد ما توحدت ألمانيا صارت برلين. مع كل هذا لحد هسه هي توجد، يعني هي شلون نقول العاصمة المخفية، لأنه المراكز والأماكن الإدارية بعدها موجودة هنا ببون. وهاي واحدة من البوابات مال المدينة القديمة. هسه احنا قاعدين نتمشى بشارع التسوق الرئيسي ببون.
تشوفون هذا البناء الخلفي من اجمل الرات هاوس اللي شفتهم بحياتي بالمانيا. الرات هاوس يعني هو مجلس البلديه، مثل ما تشوفون بناء ذكرني ببلجيكا. من رحنا لبلجيكا عاصمتها هيك اكو ساحه بالضبط مثل هاي، هنا اكو نصب مال نافوره بس ما حاطين بيه مي موقفيها، وهنا اكو هذا الرات هاوس وعباره عن يعني هذه ساحه دائريه. بدون عس. تدرون أنا very excited. هذا المبنى اللي خلفي هو عبارة عن بيت بيتهوفن اللي انولد بيه وعاش بيه طفولته ومراهقته. الآن هو عبارة عن متحف يدرس حياة بيتهوفن، وتم تأسيسه سنة 1889. هو عبارة عن متحف ومؤسسة ثقافية وأيضا مكان تذكاري. مدينة بون هي واحدة من المدن الألمانية اللي تهدمت بالحرب العالمية الثانية لأنها يعني كانت مركز معروف، فمن رجعوا بنوها على النمط القديم، وأيضا إذا تشوفون المباني مبنية على النمط الكاريوكي. بعد ما تعبنا جينا قعدنا هنا على مود نطلب اكل ناكل. توصينا على صحنين مال دونر، يعني هو احنا نقدر نقول قص بالعراقي. وهاي لعيونكم اطيب شاي عراقي. تشوفون هاي هيجي اكو بالارضيه، هي بمدينه بون، عباره عن الشخصيات المشهوره الموجوده بالمدينه. هذا مثلا عالم رياضيات. قبل شويه شفنا بيتهوفن. وهذه الكنيسه مبنيه سنه 1692. تشوفون هذا الشيء اللي هنا مثل يعني مكان هو يشرح التمثال، قصة التمثال مال بيتهوفن، موجودة بثلاث لغات، انجليزي اسباني الماني. وهنا اذا تريدون تشوفون هنا اكو كاميرا تطلع القصة وتعرض مثل الفيديوهات عن المكان، عن قصة حياة بيتهوفن، يعني هواية شغلات حلوة. هسه حق لكم خلصت رحلتنا بون. لا تنسون تسوون اشتراك، سبسكرايب، حطوا لنا لايكات، تعليقات حلوه. اذا تحبونا حطوا لنا لايك، ما تحبونا ديسلايك. واللي ما يسوي اشتراك هنا هسه احط الفتيل وافجره. يلا اتشقى وياكم. هاي توديع مال واحد نعزان. يلا حتصير ساعه تقريبا ساعه 11 هسه حننطلق ونروح للبيت. دوم انام واحنا هم لازم نروح ننام. يلا باي.